صباح الخير عليكم خواتاتي خوتي ميماتنا، j'espère راكم كاع غاية وبخير وعلى خير. toujours boutique اري اري يرحب بكم ويجيكم بجديد بعد غياب دام شحال، 3 ايام، الاربعاء خميس والجمعه. إيه طولنا عليكم، ما توحشتونا باينة كيما حنا توحشناكم. toujours numéro تاعنا نذكروا به 05 51 91 36 43. l'adresse تاعنا رانا في مارافال ولا شوبو طريق 6 en face الباطيمات ال huitième. toujours معنا غير جديد. طولنا عليكم 3 ايام ولا، بصح جبنا لكم صوالح اللي كنتو تقارعوا لهم. ال vacances الناس راهي مريحه، الناس راهي à l'aise، كاين راهم خدامين تاني، يكون عندكم تاني شوية وقت حشيه ليه. Bon، التذكير، الجمعة ان شاء الله ما غاديش نولوا نحلوا. décidينا باش المؤسسة تاعنا الصغيرة يحفظها ربي باش دير repos ان شاء الله، الخدامة يريحوا، ما حنا نريحوا، نreposeو شوية باش ما نكرهوش، باش toujours نقعدوا مواطنين معاكم. c'est bon كيما هكا. التذكير، الجمعة ان شاء الله المحل تاعنا ما غاديش يولي يحل، الجمعة ان شاء الله رانا ديناها repos. Bon، نولوا لسلعتنا، نولوا البضاعه، نولوا الجديد، و toujours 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 غير جديد. اليوم عاد دخلتنا هاد السلعة وهذه البضاعة اللي كانت الطويله. ها يلا، هالفن هالفن، ها هذه اللي كانت خيط حرارة، فيها les couleurs و les modèles، تجي محلولة هنايا كيما هكا، وتجي midi، ماشي midi شويه، تجي عند ال tibia هكا. C'est bon، ها هما les couleurs تاعها. عندنا هذه الموديل هي شوية، عندنا في ال rouge brique modèle غير هو واحد. عندنا هذا اللي يجي هكا تاع المقروده، ها المقروده، ها les couleurs تاعها هم كاينين ثاني. ها كاين مفاجآت، تبعوني ما تسهوش ما تسهوش، اما الصباح اللي مبكر عليكم اليوم. عندنا هذا الموديل فيه الموطار، فيه les couleurs ثاني والطبايع وسقايط. وعندنا هذا فيه هكا ال rouge brique، فيه الباج وفيه ال bleu nuit. ها c'est bon، هذا الموديل تاع الاولى couleur تاعها الزوجه. Bon، سلعه فن وصاي، سلعه تركيه شابه، نخب اول كما يقولوا لك تراكا، سلعه فن top. ال prix تاعها كما عودناكم، ما نقصوا عليكم ما نزيدوا عليكم، toujours قاعدين غير في القمه باذن المولى تعالى، انا قاعدين غير في القمه. ال prix 130 برك. شنو ولا رحي رحي ال pistache اليوم، ال pistache اليوم، اليوم والله ال pistache اليوم، رحي ال pistache. اللي كانت تاعنا دارت 130 الف. Bon، الروبا محبوبة الجماهير راهي عاود دخلت، ها cintrée évasée بالقفالي هنا مبلعه، les tailles ال un و 2 3، c'est-à-dire حتى ال 44، كي تتعصر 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 ال six، فوقها كارديغون ولا فيستا. Les couleurs ال bleu، ال mauve بال gris، ال rouge brique بال gris. شابه بزاف هذه، تجيب الحزام هنايا مقضوبه عند اليدين، الطبايع و les couleurs والقوس قزح. 130 ورانا شابين، ال prix تاعها 130 mille ورانا شابين. كملنا مع الروبا، موديل الاول، موديل الزوج. الموديل الزوج تعقلوا هذيك اللي كيفها à carreaux، خدمناها بال à carreaux، هاد الخضرة دخلت بال à rayures. نوعوكم شوية ال à rayures، شاولا les couleurs فن هاد الخضرة puis les couleurs، ضربوا مع les couleurs، ضربوا. Crevette crevette راهي غالية بصح حنا دايرين 130. هاي ceinture مرول، الطبايع، الشراشيف، les volants بال cordon هنايا. هذا الموديل جاي وافي شوية لباس، علاه؟ Parce que فيه cordon هنا تحكمي في la taille تاعك، تبغي تزيري تبغي ترخي. La couleur وحده ال gris، زوج ال rose، تبعوا معايا ما تسوش، ثلاثة لعبوا خفيف، ال bleu nuit، ال grenat. C'est bon، راهي كاينه الروبا اليوم اللي سقسيتونا على الروبا، الروبا راهي كاينه، دارت 130 الف. محبوبة الجماهير الجلابه حاضره، les grandes tailles حاضرين حتى 3 XL، تقدى 3 XL، تضرب منا فيروش تاع مرافا قد معاك، تقولوا لي جا منا ولا منا. هادي taille صغيرة كاع ال M. شو هاد الخطرة ما دخلش غير motif واحد ولا couleur واحدة ولا موديل واحد، les modèles يتبدلوا. غادي نقول لكم غير اشهار غير publicité، تجوا هنا وتشوفوا الخير. ها هو الموديل تاع الجلابه وحده trois، هاي trois XL اللي يضرب منها مرافا. شو شحال دير مني من واحد يا هضره؟ ثلاثة تاع رفيق يدخلوا. ها trois XL، ها الفا، ها العرض. هذا الموديل فيه les couleurs، فيه هاكا وفيه في ال rose clair. زوج دخل في ال à rayures. هذه la taille par exemple. XL. ثلاثة كي دايرة هذه la taille L، هذيك L قداها، هذيك هذه الخطرة L قداها، رانا كبرنا لكم les tailles، لبينا الرغبة تاعكم. هاي L كي دايرة. ثلاثه. عندنا هذاك التيشيرت شباب هذا. أربعة. وهذا الموديل. وأخيرا خمسة. ال prix كم تعرفوه 170 ألف. جلابة عاودت دخلت قودناها 170 ألف. ال manteau اللي كنتو تقارعوا له الناس دا شعار يتسقسي عليه، ها وري لهم الكمية اللي دخلت، هاي دخلتنا كمية. ها ولا ال manteau، ها ولا ال manteau. هاد الخطرة دونا كبرنا les tailles، راه كاين حتى 46، كاين حتى 46. ها ولا ال manteau. وزيد زدناكم قوس قزح signature، les couleurs ال gris كيما عاودنا لكم. manteau قفله هنايا، les poches، كتان حلو sans سمير، ياه manteau. ولا وحده كريم، زوج grenat. voilà شباب شباب شباب، فن فن. الحين لوز برك وصاي. حاجة قلنا pistache ليهم. هذه فوتنا، هذه couleur، لا هذه couleur rose، ما نعدوها مع ال rose la famille تاعها. ال moutarde، toujours ال moutarde. les tailles تاع 44. marron rouge brique الانيق. c'est bon. 200 200 200 250 mille ال prix تاعه. ال manteau عاود دخل 250 250 250. ايه المفاجاة تاع ال vacances، فيستا، حرب حرب تاع فيستا. راهي غامتني فيستا انا في حانوت، الفيستا راهي غامتني. اش غادي نقول لكم؟ غادي نطلب منكم غير طلب واحد، رواحوا خووها عليا، رواحوا خووها عليا. ماشي ب 400,000، ماشي 4000 دينار، يا رحيل لوز يا اللي غادي يسمعوا prix تاع الفيستا يا 350 برك. الفيستا دارت 350 جملة ما تجيب هذا prix، هودنا لها حنا نحكموا في السوق 350. يا زيدوا بيبي والموت عليكم. وال manteau نحيو صاحبنا وخونا وياه انتاج المحل عثمان ارجي صاحبي، والموت عليك الله يحفظك عثمان. الفيستا ها les modèles، غادي نقولوا غير quelques modèles parce que راهي بزاف، روحوا خووها عليا. الفيستا 350، خلونا نجيب لكم من جديد، راه كاين مفاجات. خو عليا فيستا نجيب لكم من جديد. ها الفيستا موديل واحد، glacé زوج، الطويلة تاع لتحت وما باقيش بزاف، s'il vous plaît ما باقيش بزاف. ثلاثة قصيرة coupée كاع. ربعه الريش هذا طويلة شوية، ريش ابيض، فيها les couleurs، فيها ال vert، فيها الباج، فيها الموطار. هالا خمسة. عندنا هادي يا مولانا gabardine، كاين اللي يجي فيها les poches، كاين اللي يجي فيها ceinture هنايا. c'est bon 350 الف، 350 mille. ارواحوا خو عليا الفيستا، خلينا نجيب لكم من جديد. يا راهي باطل، prix choc، prix يطرطق، prix top كيما prix top تاعنا حبيبنا ونموتو عليه. bon الجديد قلتو لنا جيبونا البدعية تاع القيمة، هاي البدعية تاع القيمة، ها القيمة، ها القيمة، ها القيمة، ها الجديد تاعنا اليوم. وحده ال couleur قطيفة glacé royal، قطيفة royal، ها البدعية croisé، حاجة شابه فن تاع نفاس، صحاب العرضات اللي كل سيمانه عارس، ياه كل خميس عرس. جبنا لكم الطبايع والسقايط وصحاب النفاس واللي عندها fiançailles واللي عندها ما عندهاش تلبس تجي ضربوا مع ال prix، غيدير 200,000 جملة، 180,000 جملة. سمعوني مليح شحال جبتها لكم. ها voilà les couleurs تاعها هذيك هذيك كي دايرة تردح بدعية تبكي، توشيها تبكي مسكينه. ها voilà les tailles كاين حتى ال XL شكر ولا والله ما على بالي. هذه دارت اللي فوتنا دروك البدعية دارت 150,000 باطل، ما كان لا 350 لا والو. بدعية 150,000 اللي راه يدير 350 برا و 380 يا 150,000 باطل. موديل زوج تاع البدعية هذا تدخل، هذا الموديل ثاني فيه les couleurs تاعها. هذا هي وافيه، هذه taille deux وافيه تردح، حاجة simple، قطيفة royale هنايا cordon في الوسط حبه صح. هذه مع الموديل الاول ال grenat تاعها كانت مخدومة. يلا حنا باريت غاية، c'est bon، croisé ولا portefeuille ولا cache-cœur كيما تبغوا عيطولها. هذه في ال bleu gauloise تاع الموديل الزاوج. دوك نلونسو ال prix تاعها. هذه دايرت 130,000. لا لا لا، بطل بطل، 120، 120,000، ماشي 130، 120. خليه يقول لي يلبس، كاع الناس تلبس. 120,000. ال cache-cœur دارت 150 وهذه دارت 120,000. رحيل لوز. سيداتي سادتي، صار لنا كاع صوالح، ما نسيناش في خطره فاتت نزول les articles. Bon، سيداتي سادتي، وصلنا لنهاية حلقة اليوم. J'espère تكونوا بخير وعلى بخير وما نكونش طولنا عليكم اليوم. ماشي تحرقوا الماكله، اليوم راكم vacances. Ça y est، من عندي شوية سقايط السيرك، دولاتكم فرحوهم مساكين. Toujours numéro تاعنا 05 51 91 36 43. L'adresse تاعنا شوبو ولا مارافال، طريق 6، en face bâtiment ال huitième. Soyez nombreux هذا ال vacances، راه كاين مفاجات. غادي نديرو لكم طومبوله ثاني، غادي نخمو فيها، c'est-à-dire اللي غادي نديرو une certaine somme، اللي فوتها ندو قرعه، نديرو قرعه، ندو الاسم تاعه، نخلطو و bon d'achat تاع 5000 دينار من عند المحل، cadeau خيري شا تبغي. والمفاجات متواصلة toujours عند بوتيك اري ار. رفيق خوكم يحييكم ويجيكم بجديد toujours toujours toujours. ما تسهوش، روحوا عندي غير نشوفكم، لا بغا ما تشروش كيما مداري. والسلام عليكم، تشاو تشاو، تهلاو في روحكم.